أمنا بالله عز وجل كبير، ونفسنا طويل، وثق تماما يا سمو رئيس مجلس الوزراء إذا كنت مثل اللي كان قبلك ما احنا عيزانين عنك ولا عن محاسبة وزرائك. أما إذا كنت جاد في الإصلاح وكان هناك نية من قبل الوزراء بتغيير هذا النهج، فأنا أول من يضع يده بيدك، ومستعدين للتعاون معك من أجل الكويت، لأن الكويت فوق الجميع. وإذا كنت جاد في محاربة الفساد فإحنا معاك. وأول إصلاح حقيقي ما نحتاج قوانين، أول إصلاح لمحاربة الفساد هو كف يد العابثين بالمال العام. عليك بالبطانة الصالحة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله من نبي ولا استخلف من خليفة إلا كانت له بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتحضه عليه، وبطانة تأمره بالشر وتحضه عليه. فالمعصوم من عصم الله تعالى، فالمعصوم يا رئيس مجلس الوزراء من عصم الله تعالى.